السلام عليكم، كي دايرين خوتي؟ بخير هانيه، نتمنى ان شاء الله تكون بخير وعلى خير. القصات ديالنا خوتي ديال 24 بيضة اللي كيسولنا عليهم راهم موجودين تبارك الله، وكاين عدد اللي بغى شي حاجة مرحبا. هذه قاصه ممتازة، قاصه ديال 24 بيضة تاخذ حتى 30 بيضة على حساب الا كان البيض ديال فيومي راه 30 بيضة. بالنسبة خوتي لهاد الفقاصه هذه راه متميزة جدا. علاش؟ هاد الفقاصه اولا كتخدم 220 فولت، ثانيا يمكن لك تخدم ب 12 فولت، ثالثا يمكن لك تخدم بالطاقة الشمسية ولا بال batterie. يعني فيها مميزات متعددة. شنو اللي باش مزيانه هذه؟ علاش 12 فولت؟ الاقتصاد في الكهرباء هذه مفروغ منها. اي حاجة كتخدم ب 12 فولت continu معروفة بانها اقتصادية في الكهرباء. نعطيكم عاوتاني كذلك علاش هي اقتصادية، علاش هي متميزة في هذا المجال ديال الكهرباء. يمكن تكون عندك الطاقة الشمسية في شي بلاد ما عندكش فيها الضوء تخدم بها مخيرة، يعني تفقسك البيض. يعني بالنسبة نهضروا دابا، حنا نهضروا غير على الكهرباء ونهضروا غير على الطاقة الشمسية وال batterie. مثلا en cas de شحال من واحد من الاخوان كيبقى يفقس، كيركب الفقاصه ديالو لمدة 21 يوم. هاد 21 يوم ضروري ان واحد النهار غادي تقطع فيها الضوء. شنو كدير هادي؟ فاش كتكون عندك هاد الفقاصه هادي راه كتفادى بزاف ديال المشاكل، كتفادى يضيعك البيض ولا يبرد لك. شنو كدير؟ كتاخذ batterie ديال الطوموبيل ولا ديال يعني batterie يكون عندكم chargée في الدار ولا تكون عندك الطاقة الشمسية ولا اي حاجة، كديباني بها راسك على ما يرجع الضوء. en cas de الا جا شي ضوء مجهد وتحرقات لك الفقاصه كتحرق فيها غير transfo. يمكن لك تاخذ batterie وتخدم بها بالطاقة الشمسية حتى ديبانيها وتصاوبها، ما عندكش مشكل. يعني بزاف ديال الحوايج الاخوان في هذه الفقاصه فانها متميزة جدا. هذه من ناحية الكهرباء ومن ناحية الضوء ومن ناحية الاقتصاد، اقتصادية. ما تاكلكش 20 درهم في الشهر، ما تاكلكش 20 درهم في الشهر. نقول لك بالتحدي، لان اي سجاله كتكون خدامه ب transformateur كترانسفورمي الضوء من 222 فولت راه ما كتحركش المكانة قليل. والاخوان راه كلهم كيعرفوها. ولا كنتو الا كان هذا الشيء ضد اللي كنقول هضروا معنا الاخوان في التعليقات وقولوها لنا. ندوزو للبيض، ندوزو للبيض الاخوان. هنا دابا هاد الفقاصه هادي باش متميزة كذلك، متميزة بجميع انواع البيض. بجميع انواع البيض. يعني انت كنتي مربي هاوي وباغي تفقس البيض ديال الوز، البيض ديال البرك، البيض ديال بيبي، البيض ديال السمان، والبيض ديال الدجاج. اشنو بغيتو من هادشي كامل؟ يعني واحد الفقاصه اللي زعما الصراحة ممتازة، ممتازة جدا، ممتازة. فقاصه 24 بيضا او حتى 30 بيضة، لان البيض الفيومي كيكون صغير يمكن لك تحطو في هاد الفقاصه هادي وصلك حتى 30 بيضة. هذه الميزة الثانية. الميزة الثالثة انها كدير كلشي لراسها تقريبا، الحرارة، الرطوبة، كلشي كديرو راسها. انت ما عندك ما دير، انت كتحط غير البيض ديالك وكتركب ال prise ديالك وكتسنى 21 يوم. عندك جوج خدمات غادي ديرهم، حنا كنهضروا بالدارجة باش نبسطوا الاخوان ديالنا المغاربة المتواجدين في المغرب كامل. جوج حوايج ديرهم، تركب الفقاصه ديالك النهار الاول، نهار 3 ايام تركب البلاطو. انا كنهضر معكم نهار 3 ايام تركبوا ال plateau. ال plateau عنده فيتشه كتركب عادية نهار 3 ايام، من بعد ما ديروا ال ménage، من بعد بزاف ديال الحوايج الاخوان. بعد 3 ايام كتركبوا البلاطو صافي، كتخليو تمشيو بحالكم، كتكونوا متبعين غير الماء خصو يكون عندكم في الفقاصه باش الرطوبة تكون مريقله. نعطيكم ثانيا نهار 18 يوم كتحيدوا البلاطو وكتحطوا البيض في الشبكة وكتكمل عملية التفقيس باذن الله رب العالمين. صافي الاخوان. بالنسبة لهاد الفقاصه هادي فيها garantie ديال عام، الثمن ديالها مناسب، الثمن كيبقى لكم الاخوان ب 1200 درهم ومصاريف الشحن على حسابنا، يعني واصل عندك التوصيل مجاني والدفع عند الاستلام. المهم الاخوان اللي بغى هاد الفقاصه هادي يتواصل معنا في هذا الرقم الهاتف اللي مبين في الشاشة، وان شاء الله تعالى دابا غادي نحلوها وغادي نديرو فيها، غادي نشوفوها كي دايرة. بسم الله. انا اول واحد نحلها. بسم الله. هانتوما الاخوان ها الفقاصه ديالكم هي. بالنسبة للخوت اللي بغى يتواصل معنا راه رقم الواتساب راه مبين في الشاشة، يتواصل معنا في الواتساب وراه كيجيك message automatique فيه الكاتالوج، فيه كلشي، فيه سميتو، فيه ال lien ديال قناتنا على اليوتيوب. اللي بغى يتبعنا على اليوتيوب يتفضل، راه عندنا قناة انفوداج، وعندنا في تيك توك انفوداج كذلك، وفي انستغرام، ويتبعنا في تيك توك، ومرحبا بكم معنا ان شاء الله تعالى. غادي نديرو واحد ال giveaway كما كيقولوا، ولا شرح مبسط هاد الفقاصه هادي باذن الله. هانتوما الاخوان الفقاصه ديالكم كتجي على هاد الشكل هادي، ها هي على هاد الشكل. هانتوما الاخوان كتجي على هاد الشكل، كتجي متحكم شامل كيخدم يعني automatiquement. عندك واحد كاشف ديال LED هو هذا فين كتقلب البيض ديالك في ال marage في الايام ديال من ايام الربيع الفوق حتى 5 ايام كاع، باش يبان لك الدم واش كاين في البيضة ولا لا، واش البيضة مخصبه ولا لا. وعندك هنا ملي كتشوف البيض ديالك هاد الزجاجة هادي، شفتوها هانتوما الاخوان هاد الزجاج هنا ملي كتشوف البيض ديالك واش كيقلب ولا ما كيقلبش، واش كيتقلب ولا لا. كتجيكم الاخوان بواحد شوية هاد les cosses هادو ها هما يمكن لكم تخدموا مع ال batterie ولا الطاقة الشمسية. كتجيكم الاخوان بهاد les ventilos ديال 7 ديال الريشات متميزة كتخدم ب 12 فولت، وكتجيكم بهاد الحساس ديال الرطوبة، هذا بلاصة الكشف ديال البيض من الجهة الاخرى. هذا هو يعني العقل المتحكم ديال الفقاصه هما كما كتشوفوا هنايا. وعندكم هنا واحد سميتو واحد منبه كينبهكم الا كان الماء ناقص اولا شي حاجة يعني ماشي هي ديك في الفقاصه. ندوزو الاخوان ال matériel اللي كيجي معاها. قلنا لكم كيجيكم les cosses كما شرحت لكم. هنا كتجي واحد الميكا فيها هي يعني الكتاب ديالها كلشي ديالها، ها هي الاخوان هنايا الكتيبات ديالها المسائل ديالها الشركة. كتجي فيها واحد القريعه ها هي، كيجي فيها هاد l'adapteur، هاد l'adapteur ها هو ديال 12 فولت، يعني بحال كيكون عند ال PC يات ها هو كيجي فيها l'adapteur. كتجي فيها واحد ال pile كاشف، شوف الاخوان ها هو كاشف، هذا كاشف للبيض. كتجي فيها القاعة دي باش كترشو على البيض ها هي كتبان لكم هنايا بلا ما نحلوها. وكيجي فيها القاعة باش كتزيدو الماء ها هو الاخوان. كتجي فيها هاد القريعه باش كترشو الماء، شوفوا الاخوان هكا. هذا هما اللي كيجيو معاهم. هذا خلاص ديال l'humidité ها هو كتشوفوا هنايا. هنا الاخوان هنا هادو كيتحيدوا، لا بغيتو تحيدوهم لا بغيتو تاكلوهم عادي ماشي شي مشكل. وعندها واحد الموتور ديال التقلب ها هو من هنا برا من هنا، شتي الموتور ديال التقلب من هنا كيقلب البيض. هادو راه كيتركبوا هنايا عاديين وحده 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 وحده. وهذا هو الموتور، هذا هو ال fiche ديال الموتور ديال التقلب اللي كيركب هنايا. هانتوما الاخوان غير شوية نشرح لكم هاد l'ordinateur ديالها. هانتوما كيركب هنا صافي. هانتوما هنا كيركب الاخوان، هذا هو هذا وكيتحل هذاك صافي. هذا بعض المرات الاخوان كيوقع مشاكل الناس، راه كيما قلت لكم بعض المرات كيكون مسلوت شي خيط ولا شي حاجة وما كيقلبلوش البيض، هذا راه ديال تقلاب البيض صافي الاخوان. ردوا البال الله يخليكم، بعض المرات خصو يعلم البيض ديالو بشي حاجة باش فاش يقلب البيض يعرف بان راه هذه الاخوان راه كتصلح الناس الهوات اللي بغا يفقس البيض عنده في الدار وعنده مشاكل ديال الدجاج ما كيخرقلوش على البيض، ولا مشاكل ان البيضة الدجاجة قرقه غير موجودة، او لا عنده مشاكل مع الدجاج، ولا عاد باغي يبدا المشروع ديالو. فهاد الفقاصه فهي ممتازة جدا. والاخوان كما قلت لكم اللي بغى يتواصل معنا فراه حنا كنتواجدوا في مدينة سهلة يعني قريبه لفاس، وحنا عندنا الارسال جميع المدن المغربية. يعني الاخوان اللي بغى يتواصل معنا مرحبا بكم، ها هو الرقم في الشاشة ورقم الواتساب، الرابط ديال الواتساب غتلقاوه في ال description تحت، وتلقاو جميع المعلومات ديال الفقاسات عندي في ال description تحت ديال الفقاسه. وما تنساوش ان شاء الله تعالى الاخوان انكم ديروا معنا abonner في هذه القناة هذه ديال اليوتيوب وتيك توك وكذلك الفيسبوك وانستغرام، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. مع اخوكم طارق من قناة انفوداج مدينة تاهله قريبه لفاس، نقولوا حنا مدينة فاس وصافي. يلا تبارك الله عليكم، واي حاجة واي مساعدة مرحبا بكم في رقم الهاتف، راه الاشارة ديالكم الاخوان كاملين ان شاء الله تعالى في سبيل الله. يلا تبارك الله عليكم، وانتم ان شاء الله نشوفكم بخير على خير مرة اخرى باذن الله. تبارك الله عليكم.